بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بي ام شان. دونك في هذه الحلقة هذه إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين ديال ترانسفير تيرميك، وذلك نزولا عند أحد عند الرغبة ديال أحد أصدقاء القناة. دونك كنت ديجا خدمت التمرين في لي زيلات، قلت ما فيها بس أننا نعاود نخدموا تمرين آخر باش كاع الإخوان والأخوات دونك يستافدوا معنا مرة أخرى. دونك غادي نبداو ان شاء الله نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد كما جرت العاده دونك غادي نشوفوا دي بتي رابيل على لي غولاسيون اللي غادي نحتاجوهم في ليكزارسيس، ومن بعد نشوفوا دونك عناصر الاجابه. Étude d'une îlette. On considère une îlette telle que celle représentée sur la figure ci-dessous. La conductivité thermique de matériaux constitutive de l'îlette est lambda. Le périmètre de l'îlette est P, sa section S, sa longueur L. Le coefficient d'échange entre l'ailette et le milieu ambiant à la température T infinie est noté H. Enfin, la température à la base de l'ailette est notée T0. On admet que le flux à l'extrémité de l'ailette est nul. Donc كما كنلاحظوا اخواننا اخواتي عندنا واحد ليكزامبل ديال اون ايليت تافقين. دونك عندنا هنايا في لو مور عندنا واحد لا température T0. وقالوا لنا on admet donc à l'extrémité de l'îlette le flux est nul تفقين. وعندنا donc واحد le coefficient d'échange H ما بين donc l'îlette ou le fluide اللي عندنا هنايا. bien évidemment عندنا la longueur L وعندنا donc la température ne dépend que de X. en plus donc عطينا l'épaisseur ديال l'îlette هي 2E. بالنسبة للكيستيون، la question الأولى كتقول لنا à quelles conditions la température de l'ailette peut-elle être considérée comme uniforme sur la section. ثانيا donner la loi d'évolution de la température le long de l'ailette suivant X. Ensuite, que devient cette expression si l'ailette est considérée comme semi-infinie. Quatrièmement, donner l'expression de flux dissipé par l'ailette semi-infinie. Et après, donc, comparer ce flux à celui qui serait évacué en l'absence d'ailette d'une part, et à celui qu'on l'on obtiendrait avec une îlette de conductivité infinie, soit isotherme, d'autre part. Évaluer alors l'efficacité et le rendement de l'îlette. Et la dernière question, quelle est la représentation électrique équivalente de l'îlette semi-infinie. Donc غادي نحاولوا اخواني اخواتي ان شاء الله نجاوبوا على هذه الاسئله. وواحد النقطه دونك غادي نحاول ناخذ الوقت في هذا التمرين هذا باش كاع الاخوان والاخوات دونك نحاول انني نشرح مزيان كاع لي كيستيون. ولا اضطريت دونك انني غادي نقسم لا فيديو لجوج ديال الحلقات هكا باش يكون الشرح دونك واضح لكاع الاخوان المتتبعين، وكذلك الاخوان كاع يستافدوا معنا. دونك على بركه الله غادي نشوفوا لي غولاسيون اللي نورمالمون غادي نحتاجوهم في التمرين ديالنا. دونك كوم رابيل عندنا كما كتعرفوا اخوانا اخواتي دونك لا لوا دو فوريي il s'exprime donc de cette relation là. عندنا لا densité دو فلو. دونك الله يجازيكم بخير الاخوان، هنايا عندنا لا densité دو فلو ماشي لو فلو. دونك دائما نعاود نكرر هذه النقطه هذه. لا densité دو فلو دونك l'unité ديالها هي الوات باغ متر كاري، و لو فلو l'unité ديالو هو الوات. دونك الا بغيت لو فلو غادي ندير لا densité دو فلو فوا لا سيرفاس تفقين. Donc la loi de Fourier qui dit la densité de flux égale moins la conductivité thermique fois le gradient de température. مزيان. بالنسبة إلا كان عندي donc un échange donc convectif، يعني يكون عندنا غير des échanges convectifs، le flux thermique كيساوي لنا le coefficient d'échange fois la surface اللي هو في لو كا ديال ليلات donc le périmètre fois l'élément d de x fois la différence donc de température entre Tx et T infini. تفقين؟ مزيان. بالنسبه لو نومبر دو بيو كنا كذلك دونك شفناه في ليكزارسيس اللي سبق واللي خدمت فيه دونك اكزومبل دونيليت، ولا غادي نخلي لكم ان شاء الله دونك لو لين ديال ليكزارسيس اللي سبق في لا ديسكريبسيون. دونك شفنا لو نومبر دو بيو، قلنا لو نومبر دو بيو سي ان نومبر دونك سون ديمونسيون وهو لو رابور انتر لا ريزيستانس دو كوندكسيون سور لا ريزيستانس دو كونفيكسيون. تفقين؟ Donc, donc le nombre de Biot est un nombre utilisé dans les calculs de transfert thermique. Il compare
les résistances au transfert thermique à l'intérieur et à la surface d'un corps. Donc le nombre de bio, la relation dialogue, قلنا هي هو la résistance de conduction على la résistance de convection. Donc كما كنعرفوا la résistance de conduction هو l'épaisseur على la conductivité fois la surface, ou la résistance de convection هو واحد على le coefficient d'échange fois la surface. Donc من بعد ما غادي نسامبليفي غادي نخرجوا donc le nombre de bio directement égale le coefficient d'échange fois l'épaisseur divisé على la conductivité thermique. مزيان. بالنسبة l'efficacité, donc on définit l'efficacité de l'ailette par le rapport entre le flux dissipé par l'ailette et celui dissipé sans l'ailette. Donc l'efficacité comme définition, هي donc le rapport entre le flux ديالنا donc avec ailette على le flux sans ailette. Donc غادي نشوفوا الكالكول ديالها ولا l'expression ديالها ان شاء الله في الكوريجي ديال l'exercice. Donc على بركة الله غادي ناتاكيو لا كوريكسيون ديال l'exercice ديالنا. Alors, السؤال الأول كيقولنا à quelles conditions la température de l'ailette peut-elle être considérée comme uniforme sur la section. Donc باش يكون عندي une température donc uniforme خص يكون عندي les échanges convectifs plus petites que les échanges conductifs donc au sein de l'ailette. متفقين؟ donc هذه هي la condition اللي خصها تحقق لي باش نقول بأن la température راه عندي uniforme. Pour que la température soit uniforme sur la section de l'ailette, il faut que les échanges par convection à la surface de l'ailette soient petits devant les échanges par conduction au sein de l'ailette. Donc هذه هي الفكرة اللي قلناها سابقا. وبالنسبة les données de problème, donc le nombre de bio قلنا par définition هو H fois E على la conductivité thermique. في l'exercice ديالي غادي يساوي لي H fois 2E على la conductivité thermique. علاش 2E؟ لأن قلنا عطاونا هما في لي دوني بينما ليبيسور ديال الليلات هي 2 او. متفقين؟ مزيان. دونك اون براتيك لا كونديسيون دونك هنا واحد الفكره غادي نضيفوها. اون براتيك لا كونديسيون اي توجور فيريفي بور لي زيلات فين à haute conductivité thermique, donc comme le cuivre et l'aluminium. Donc la condition ديال ان les échanges convectifs يكونوا plus petits que les échanges conductifs. Donc عندنا en pratique donc toujours هاد لا كونديسيون عندنا فيريفي و سورتو بالنسبه دونك لي ماتيريو اللي عندهم لا كوندكتيفيتي تيرميك تكون كبيره بحال لو كويفر و l'aluminium. مزيان. La deuxième question كتقولنا donner la loi d'évolution de la température le long de l'ailette suivant x. دونك كما قلنا يا اخوانا اخواتي بالنسبه للشكل اللي شفناه قبل قلنا بانما لا température ne dépend que de x. متفقين؟ مزيان. Alors, c'est donc la température ne dépend que de la direction longitudinale, pardon, en effectuant un bilan thermique sur un tronçon de largeur d de x d'ailette en. Donc غادي ناخذ واحد l'élément ولا واحد le tronçon de l'ailette اللي غادي ندير عليه donc le bilan thermique. Donc le bilan thermique كيقولنا le flux entrant moins le flux sortant moins le flux perdu égale à 0. Donc غادي نشرحها هنايا مزيان في الشكل. عندنا هاد ليليمون اللي خديناه دونك اونتر اكس و اكس بلس دي دو اكس. عندنا واحد لو فلو كي اونتر وعندنا واحد لو فلو كي سور وعندنا واحد لو فلو بيردو. متفقين؟ وحنا كنعرفوا في البيلون دونك اون جينيرال تو سكي اونترون ايغال تو سكي سورتون. دونك اللي عندنا داخل كيساوي لنا اللي خارج. دونك اللي داخل لنا في هاد لو ترونسون ديالنا هو في او. داكوغ لو فلو اونترون. اللي خرج دونك من هذا لو ترونسون عندنا لو فلو سورتون يعني في اس و لو فلو بيردو في بي. متفقين؟ دونك الا طبقنا ليدي اللي عندنا تو سكي اونترون ايغال تو سكي سورتون غادي تعطينا بينما لو فلو اونترون ايغال لو فلو سورتون بلس لو فلو بيردو. وهذه هي العلاقه اللي كتبناها في الاول. دونك لو فلو اونترون موان لو فلو سورتون موان لو فلو بيردو ايغال 0. دونك رجعت لو فلو سورتون و لو فلو بيردو من واحد الناحيه ودرت ايغالا 0. دونك هذا هو لو بيلون تيرميك على هاد دونك لو ترونسون اللي خديناه باغ كونسيديراسيون. مزيان. الوغ بالنسبه لو فلو اونترون دونك لو فلو اونترون دونك عندنا او سان دو ليلات دونك غنهضروا على لو فلو كوندكتيف دونك لا كوندكسيون. دونك قلنا ملي كيكون عندنا لو فلو كوندكتيف غادي نخدم بلا لوا دو فوريي و لا ريلاسيون ديالو هي هادي. دونك لو فلو
entrant égale moins lambda S d de t de x sur d de x. لحقاش راني خدام في هاد l'élément. Donc هنايا عندي l'entrée في x متفقين، وهنا عندي le flux entrant. بالنسبة لو flux sortant بنفس الطريقة راني خدام في l'élément x plus d de x، و le flux sortant راه عندي من هاد الناحية. Donc l'expression ديالو غتكون le flux sortant égale moins lambda S d de t de x plus d de x sur d de x، لحقاش راني خدام في x plus d de x. مزيان. وبالنسبة لو flux perdu، دونك لو flux perdu كما كتشوفوا اخواني اخواتي عندي دي échanges ما بين لا سيرفاس ديال لي لات و لو فلويد متفقين. دونك غادي يكون عندي دي échanges convectifs. Alors le flux par convection égale le coefficient d'échange fois la surface اللي هو le périmètre fois l'élément d de x fois la différence de température entre d de x moins entre t de x moins t infini. متفقين. دونك نتمنى ان هاد لي 3 غولاسيون يكونوا واضحين لكاع الاخوه والاخوات. دونك كما قلنا لو ترونسون اللي خديناه باغ كونسيديراسيون هو x بلس دي دو x، ودرنا لو بيلون تيرميك، ومن بعد كتبنا دونك العلاقه ديال كل فلو اللي عندنا. مزيان. الوغ لا غولاسيون اللي بدينا منها هي هادي. دونك غادي نحاول انجيكتي كاع هاد لي غولاسيون اللي عندي هنايا، انجيكتيهم في هاد لا غولاسيون ولا هاد لو بيلون تيرميك اللي شفناه في الاول. مزيان. الوغ الا خدينا دونك لو فلو اونطرون moins le flux sortant moins le flux perdu égale à 0. دونك عندي غادي نفاكتوريزي ما بين بنوندا اس في هاد لي دو غولاسيون لان عندي فاكتور متفقين، وندير فاكتور ديال دي دو تي دو اكس بلس دي دو اكس سور دي دو اكس موان دي دو تي دو اكس سور دي دو اكس. دونك فاكتور ديال نوندا اس متفقين. دونك واحد الموا هنايا ديال لو فلو سورتون مشات لي لان ديجا كان عندي هنايا موا، دونك الموا مع الموا ايكالا بلس، دونك هنايا غادي يكون عندي بلس وهنايا غتبقى لي موا موان لو فلو بيردو اللي هو موان اش بي دي دو اكس تي دو اكس موان تي انفيني ايكالا زيرو. دونك ما درت والو غير انجيكتيت لي غولاسيون ديالي في هاد لو بيلون تيرميك اللي شفناه في الاول. مزيان. الوغ دي او كاري تي دو اكس سور dx au carré في l'élément d de x égale d de t de x plus d de x sur d de x moins d de t de x sur d de x. متفقين. دونك هاد العلاقة اللي عندي هنايا ايكال هاد العلاقة. دونك الا بغيتو تشوفو اخواني اخواتي دونك لو ديفلوبمون ليميتي غادي تشوفو لا غولاسيون من جبناها دونك باش درنا هاد ليغاليتي هادي. مزيان. الوغ من بعد ما نوصل هنايا لهاد لا غولاسيون هادي، دونك غادي نقسم كلشي غادي نقسمو على نوندا اس دي دو اكس. متفقين. غادي نقسم كلشي على نوندا اس دي دو اكس. من غادي نقسم غادي نفاكتوريزي دونك بنوندا اس دي دو اكس هنايا غادي تبقى لي غير دي او كاري تي دو اكس سور دي دو اكس او كاري موان اش بي سور نوندا اس، لحقاش غادي يمشي لي دي دو اكس مع دي دو اكس. غادي نعاود قلت غادي نقسم كلشي على نوندا اس دي دو اكس، غادي تمشي لي دي دو اكس مع دي دو اكس، وهنايا غادي يبقى لي غير اش بي على نوندا اس. متفقين. دونك اش بي على نوندا اس هي اللي نوطيتها ك او كاري. مزيان. وبالتالي غتصبح لي دونك العلاقه ديالي دي او كاري تي دو اكس سور دي دو اكس او كاري موان ك او كاري تي دو اكس موان تي انفيني ايكالا زيرو avec k au carré égale à hp sur nonda s. دونك نتمنى اخواني اخواتي تكون الفكره واصله حتى لهنا. من بعد غادي دونك نديرو واحد الشونجمون دو فاريابل. دونك اون بوز تيتا دو اكس ايكال تي دو اكس موان تي انفيني. مزيان. دونك الا درت هاد لو شونجمون دو فاريابل غادي لا غولاسيون ديالي غادي تصبح لي بهاد الطريقه، لانني غادي نعوض غير دلتا ولا تيتا دو اكس بالتي اكس موان تي انفيني. دونك غتبقى لي هنايا كا او كاري تيتا دو اكس، وهنايا غتولي لي دي او كاري تيتا دو اكس على دي اكس او كاري. متفقين. دونك الا درت لا ديريفي تي انفيني غتمشي لانها دونك نو ديبون با دو اكس غادي تكون ايكال زيرو، وتبقى لي غير دي دو تي دو اكس سور دي دو اكس. مزيان. دونك من بعد ما ندير
changement de variable, كنعرف la solution générale ديال هاد l'équation du deuxième degré. Donc la solution générale ديالها كتكتب بهاد الطريقة. Θ de x égale a cosinus hyperbolique kx plus b sinus hyperbolique kx. Donc مادام كنعرف la solution générale غادي يبقى لي نحدد غير les constantes a et b. Donc باش نحدد les constantes a et b غادي نشوف donc les conditions aux limites. غادي نرجع للشكل ديالي يا اخواني باش نشوفوا donc les conditions aux limites. Les conditions aux limites عندنا en x égale à 0 كما كتشوفوا هنايا en x égale à 0 عندنا t égale à t0. Donc في x égale à 0 la température ديالي كانت هي t0. مزيان. ولا كونديسيون الثانيه راهم قالوها لنا في لي دوني في السؤال قالوا لنا on admet que le flux à l'extrémité de l'ailette est nul. يعني ان le flux في x égale à l égale à 0. متفقين؟ مزيان. دونك هادو هما لي دو كونديسيون اللي غادي نحددو من خلالهم لي كونستانت ديالنا. الوغ لي كونديسيون ليميت كيما قلنا ان en x égale à 0 دونك مادام درت شونجمون دو فاريابل en x égale à 0 عندي t de x égale à t0. متفقين؟ يعني θ de x égale à 0 égale à t0 moins t infini. دونك هذا هو الكونديسيون الاول. مزيان. والكونديسيون الثاني قالوا لنا دونك à l'extrémité le flux يعني en x égale à l le flux est nul. دونك le flux كتكتب ليه بهذه الطريقه هذه moins le nombre de s d de t sur d de x في x égale à l égale à 0. يعني ان d دونك مادام عندي لا كوندكتيفيتي ولا سيرفاس ديفيرون دو 0 غادي يبقى لي غير d de t sur d de x في x égale à l égale à 0 اللي هي d de θ sur d de x في x égale à l égale à 0. مزيان. دونك هادو هما لي دو كونديسيون. إلا رجعت دونك لا غولاسيون بيان لا سوليسيون جينيرال ديالي غادي دونك انجيكتي ولا نطبق لا كونديسيون الاولى. دونك اون اكس ايكال 0 دونك غادي نعوض باكس ايكال 0 غتبقى لي ا كوسينوس هيبربوليك 0 لحقاش اكس كنعوضو ب 0 بلس بي سينوس هيبربوليك 0. دونك سينوس 0 ايكال 0 يعني هاد لابارتي هادي كلها تمشي لي و كوسينوس هيبربوليك 0 ايكال 1. متفقين؟ يعني غادي يبقى لي غير ا من هاد الناحيه ومن هاد الناحيه غادي يبقى لي θ 0. دونك راني كنعوض لي كونديسيون او ليميت. غادي نعوض الاكس ب 0 غتولي لي هنايا θ دو 0 θ دو 0 هي تي 0 موان تي انفيني يعني هي دلتا θ ايكال ا ونعوض الاكس شاك فوا ب 0 دونك كتبقى لي غير ا يعني ان لا كونستانت الاولى ديالي ا ايكالا θ انفيني. متفقين؟ مزيان. دونك خرجت ال A غادي يبقى لي نخرج ل B. ل B غادي نخرجو بلا كونديسيون ليميت الثاني. دونك الكونديسيون الثانيه شنو كتقولنا دي دو θ سور دي دو x ايكال x باردون اون x ايكال ال ايكال 0. وانا كنعرف بان ما ليكسبرسيون ديالي جينيرال هي هادي. انا عندي هنايا لا ديريفي يعني غادي ندير لا ديريفي ديال θ بارابور ا x. دونك لا ديريفي ديال θ بارابور ا x غتساوي لي ا غادي نخرج الكا من الكوسينوس والكوسينوس هيبربوليك غادي يولي لي سينوس هيبربوليك. متفقين؟ بنفس الطريقه بلس بي غادي نخرج الكا من السينوس ولا ديريفي ديال السينوس هيبربوليك يقال الكوسينوس هيبربوليك. دونك غتولي لي لا ديريفي ديال θ بارابور ا x ايكال ا كا سينوس هيبربوليك كا ال. دونك علاش ال؟ لان قلنا لا كونديسيون ديالي هي اون x ايكال ال بلس بي كا كوسينوس هيبربوليك كا ال ايكال 0. متفقين؟ دونك ما درت والو اخواني اخواتي درت لا ديريفي ديال θ يعني لا ديريفي ديال هاد لا غولاسيون عوضت الاكس بالال لحقاش راني خدام في ليكستريميتي ديال ليلات ودرت ايكالا 0 دونك غتخرج لي لا غولاسيون هي هادي. الأ ديالي هي θ انفيني خرجتها من لا كونديسيون الاولى وبالتالي نقدر نخرج ليكسبرسيون ديال بي. دونك بي غتساوي لي موان θ انفيني سينوس هيبربوليك كا ال سور كوسينوس هيبربوليك كا ال. دونك من خرجت الأ وخرجت البي غادي نكتب لا سوليسيون جينيرال ديالي ديال لا تمبيراتور. دونك θ دو اكس هي هادي ايكال ا دونك ا قلنا هي θ انفيني
cosinus hyperbolique kx moins لأن البي ديالي هي موان تيتا انفيني سينوس hyperbolique كال sur cosinus hyperbolique كال. دونك عوضت البي بليكسبرسيون ديالها وما ننساش في السينوس hyperbolique kx. دونك سينوس hyperbolique kx. فوالا مزيان. دونك حتى لهنا غادي نكون خرجت دونك ليكسبرسيون ديال ou bien l'évolution ديال لا تمبيراتور. دونك il suffit juste دونك الا بغيت نكتبها اون فونكسيون دو لا تمبيراتور غادي نعوض غير تيتا دو اكس بليكسبرسيون ديالها اللي هي تي دو اكس موان تي انفيني. داكوغ. دونك باش نخرج لا غولاسيون ديال لا تمبيراتور غادي نعوض تيتا دو اكس ونخرج ليكسبرسيون ديال تي دو اكس. دونك انا فضلت انني نخليها هكا. اللي بغى دونك يعوض بليكسبرسيون ديال لا تمبيراتور دونك ما كاينش مشكل. مزيان. الوغ السؤال اللي من بعدو واللي غادي يكون دونك السؤال الاخير باش نقسم دونك لا فيديو لزوج ديال الاجزاء باش حتى الاخوان دونك ما يجيهمش دونك لا فيديو طويل بزاف. Que devient cette expression si l'élette est considérée comme semi-infinie. دونك الا كانت عندي ليلات سيمي انفيني هذا كيعني لنا بان ما راه ال دونك طون فيغ لانفيني. متفقين؟ مزيان. الوغ الا كانت عندي ال طون فيغ لانفيني غيتولي لي ليكسبرسيون ديالي هذه اللي عندي هنايا غتولي لي مكتوبه بهذه الطريقه هذه. متفقين؟ مزيان. لان علاش غادي باش نشرحو هنايا يا اخواني اخواتي عندي كما كتشوفوا هنا درت لكم الجراف ديال طونجونت هيبربوليك. عندي هنا السينوس هيبربوليك كال على كوسينوس هيبربوليك كال. دونك السينوس على الكوسينوس هو الطونجونت يعني بحال راه عندي الطونجونت هيبربوليك ديال كال وعندي ال طون فيغ لانفيني. متفقين؟ دونك الا كان عندي الطونجونت طون فيغ لانفيني يعني غيكون طون فيغ واحد كما كتشوفوا اخواني اخواتي. دونك كيفاريي اونتر موان 1 et 1. دونك الا كانت عندي ال طون فيغ لانفيني يعني هاد ليكسبرسيون لو طونجونت غادي يكون طون فيغ 1 وبالتالي غادي يبقى لي غير تيتا انفيني كوسينوس هيبربوليك كا اكس موان تيتا انفيني سينوس هيبربوليك كا اكس وهي هذه ليكسبرسيون ديالنا. دونك عملت بالتيتا انفيني غيتبقى لي فاكتور ديال كوسينوس هيبربوليك كا اكس موان سينوس هيبربوليك كا اكس وكوسينوس هيبربوليك كا اكس موان سينوس هيبربوليك كا اكس هو اكسبونونسيال موان كا اكس. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال donc la température des lettres donc si il est considéré comme semi-infini. دونك حتى لهنا يا اخواني يا اخواتي غادي نكون كملت الوغ الجزء الاول ديال هذا التمرين هذا. ان شاء الله نتلاقاو من بعد في الحلقه القادمه ونكملوا على التمرين ديالنا. دونك نضرب لكم موعد ان شاء الله في الحلقه القادمه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.